حكيت لنا بدك اياها تكون ملكة جمال الاردن، بس تكون من رام الله او من اريحا. الريحة من نابلس من جنين. شو كمان مواصفات عروسة احلامك، بما انه انت اليوم ربحت خاتم ذهب وبدك تهديها اياها؟ بلكي بتكون عم بتتابعنا فارسة هالاحلام. هي متابعيك. مثلا طويلة قصيرة؟ اشياء طويلة طويلة تبقى هيك يعني، طويلة شوي قصيرة يعني شيء منه بسيط، تبقاش يعني بقرة بقرة، تبقى اشي بسيط، اشي بسيط تبقى، مشان شو؟ كيف هذا الوصف؟ يعني انت قصدك ما تكونش ناصحة؟ ما تكونش ناصحة، بتكون ناصحة بقولها انا اللي جابك علي انا ابوك بسرعة. بدي اياها تبقى نظيفة. ليش بدي احط 20000 40000 عشان اجيب واحدة بقرة عندي؟ شوف يا بلبل، الحلاوة حلاوة الروح، انت ما تطلع على الشكل الخارجي، تطلع على وحدة تكون مثقفة، تكون فهمانة. اروح اجيب لها غرفة نوم ب 40000 شيكل، طيح عليها لهي طخ لهي كسرتها.